عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم ومرحبا مرة أخرى في قناة أم نسيبة. نتمنى إن شاء الله لا فيديو ديالي تلقاكم بخير وعلى خير في تمام الصحة والعافية. كيف كتلاحظوا معايا اليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم كيفاش نحضروا المصير بطريقة جد سهلة وسريعة. أي مبتدئة ممكن تصاوب المصير في الدار، ما تحتاج أنها تشريه، وخصوصا هذه هي الوقت ديالو، يعني الحامض موجود في الأسواق، يمكن لك تحضريه بكل سهوله، ما كيحتاج شي مكونات اللي هي بزاف. كيف كتشوفوا معايا نبداو على بركه الله. انا عندي واحد الكميه ديال الحامض بلدي بطبيعه الحال، راه كيكون الفرق بينه وبين الرومي. كتكون الحامضه صغيره وفيها هذا الرويس هذا كيف كتشوفوا. من بعد ما غسلت الحامض ديالي مزيان ونشفته، ضروري البنات انه ينشف من الماء، ما كتكون فيه حتى قطره ديال الماء، ضروري ينشف مزيان. هانتوما شتي الفرق ما بين الحامض البلجي والرومي. الحامض البلجي هو فاش كيصدق مزيان، انا هو فاش كنصاوبو شخصيا وكيجي رائع البنات، غير زعما راه ساهل. وغادي نشارك معكم الحامض اللي فايت لي وصايبته تقريبا هذه سنتين. انتم كيف كتشوفوا راه كيجي عاقد وما كيوقع عليه والو، باش ما كيكون مزيان. انتم كتشوفوا كناخذوا واحد القنينه فاش غادي نصاوبوه. انا هنايا عندي قنينه ديال البلاستيك، يمكن لكم ديروا ديال الزاج كيكون افضل. وغادي نستعمل معاه الملح فقط. كيف قلت لكم البنات راه ساهل هذا المصير. احسن ما وقت ما تحتاجيه تعاودي تخرجي تجيبيه كيكون متوفر وموجود عندك في الدار. وكنحتاجوه بزاف ديال الوصفات، كنحتاجوه في الدجاج محمر، في الطنجيه، بزاف ديال الوصفات كنحتاجو فيه المصير. اول حاجه كيف كتشوفوا كنحيي لي هذا الرويس هذا وكنقسمو على 4. ما كنوصلش هكا المستوى الجدر كامل باش ما تقسمش ليا، كتكون الحامضه باقي شاده في راسها. وغادي نعمرها بالملحه، انا عندي هنا ملحه عاديه. صافي كنعمر مزيان بالملحه وغادي نحطها في البواطه كيف كتشوفوا. وغادي نستمر بنفس الطريقه. صافي البنات، وحنا كنحطوا المصير وحنا كنضغطوا، ضروري اننا نضغطوا على الحامضه مزيان باش كتخرج لك العصاره ديال الحامض، ان راه هي اللي كطيبوا لينا وكتعسل. وباش ما عمار الحكيك مزيان، باش ما دغيا كيطيب لينا المصير. صافي كنستمروا بنفس الطريقه كيف كتشوفوا معايا حتى كنكمل الكميه ديالي كامله. هانتوما البنات راه ساهله الطريقه، ما فيها حتى شي تعقيدات، غير زعما صوبوا المصير ديالكم في الدار وان شاء الله يصدق معكم من اول تجربه. انا راه كيف شفتوا معايا راه عندي المصير ديال عامين. العام اللي فايت ما صوبتوش لانه باقي عندي، وهذا العام ان شاء الله صوبت واحد الكميه اللي هي قليله، لان كيف قلت لكم باقي عندي المصير. صافي كنعمروا الحكويك كامل، كنضيفوا ليه الملح اللي تبقى لينا. انتما كيف كتشوفوا معايا راه عامر، ضروري انه يعمر مزيان، ما يكون فيه حتى شي بلايص هكا خاويين باش ما يدخلش فيهم الهواء ويفسد لينا. هنا ضفت معلقه ديال زيت الزيتون او زيت العود فقط، هي دي اضافه اللي كنضيف على الملح. وغادي نغطيه بالبلاستيك الغذائي على هذا الشكل، وغنغطي الحك ديالي كامل. هنا انتما كيف كتشوفوا، شوفوا الماء ديال الحامض فين واصل. من بعد ما غادي يجلس تقريبا يومين وغادي تشوفوا معايا.
هنا من بعد مرور يومين تقريبا، يومين بالضبط، هانتوما غتشوفوا راه الحكيك بحال نقص، لان بدا كيهبط. هانتوما لاحظتوا معايا الحامض بدا كيهبط وكيطلق الماء ديالو. كيف كتشوفوا معايا راه المستوى ديال الماء راه طالع. هنا غادي نضيف ليه الحامض، غنضيف ليه واحد 3 أو 4 ديال الحامضات باش نعاود نعمر الحكيك، لان ضروري انه يكون عامر، ما يبقاش فيه الفراغ فين يكون الهواء باش ما يفسدش ليا. نفس الطريقه هنا تقريبا انا ضفت 4 صافي، بما عمر ليا الحكيك صافي. نفس الطريقه حتى كنعمر هاد الحكه ديالي ديال الحامض. وراه تقريبا البنات شهر ونص حتى لشهرين صافي راه كيبدا يطيب ليا الحامض وكيولي مصير. هانتوما كيف كتشوفوا هنا غادي هاد الحامضه الرابعه غادي نعاود نقسمها حتى هي ونعمر الجوانب. البنات الا بغيتو المصير ديالكم يصدق لكم ضروري انه يكون في بلاصه مظلمه وما تحلوش عليه مده شهر ونص حتى لشهرين. عاد طلعوا عليه راه غتلقاو ان شاء الله صادق معكم 100%. هانتوما كيف كتشوفوا، شوفوا العصاره ديال الحامض راه عمار الحكيك صافي. وغادي نرد ليه البلاستيكه ديالو ونغلقو مزيان. الحامض راه طلق الماء ديالو، هاد الماء هذا ان شاء الله غادي يتعسل وغادي يولي لينا مصير. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. وراني شاركت معكم الحامض اللي سبق لي وصوبته كيف كتشوفوا راه كيجي معسل وخاتر. الفيديو ديال اليوم فيديو خفيف ويمكن لكم تستافدوا منه، خاصة المبتدئات. وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. في امان الله، والى فيديو قادم ان شاء الله.